Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is. أمامكم بعض التوجيهات حول موضوع يهم الوالدين والأساتذة وهو تربية الأولاد. أيها المستمعون الكرام، تربية الأولاد والذرية وإصلاحهم أمر قام به الأنبياء وقبل وجود الذرية وبعد وجودها. فقد بين لنا تبارك وتعالى دعاء زكريا عليه السلام في القرآن حيث قال: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وكذلك نلاحظ اهتمام يعقوب عليه السلام بتربية الأولاد وإصلاح أعمالهم وعقائدهم في حياتهم بل حتى قبل موتهم. أيها المستمعون الكرام، كل ولد عندما يولد فيكون مثل الصفحة البيضاء فيقبل كل شيء وينسلم حسب تربية الوالدين، كما ورد في الحديث: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. ومعنى الحديث أن الصبي يكون على الفطرة الإسلام حتى يتغير بتربية الآباء المنحرفة، ثم إذا نربي الأولاد في إطار خطوات تجعلهم صالحين، وهذا سينفعنا في الدنيا وفي الآخرة. إذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. ونستفيد من هذا الحديث مكانة أهمية كبيرة في هذه القضية. أحبتي الكرام، التربية ليست محصورة